الناس ملي نساو بالراديو وديك الساعة لحقوا، ما تلحقوا ما تقربوا، وقتو فاستك راني عارفاها. وابا ابراهيم لا فوت عندك. يا ودي هادي راه تتجبدني، تنكون ميت عليها وتتبقى تبري على البلا، تتنور مصبنها من قطبها لقطيتها. لا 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 لا، القرآن خلات تسمى القرآن. تاسيرات من الله يرحم والديكم. لا لا القرآن. راه البلاد اللي تنسوقها انا ديروا ريي. والبارح راه بنادم مع العشية ما كاين ما ندير. والبارح مع العشية ما كاين ما ندير. جبت المصحف قلت نتلاها فيه تتلحق اذا كان سميتو العشاء. انا تنشوف قراي، شوفي قراي، ديري قراي، فعلي الفعيل شغلك فيا. انا تنشوف الفعيل ديال المسلمين. ماني ما نقول لك شي حاجة على السبسيدي هذه يا طارق. ولكن هذيك راه باغا تقرا الدين. اتاش من دين الله يرحم والديك. لا تقراي القران ما تصنتي ليه، ما تمشي تصلي، شديه يدورها في الجامع باش نقابلك نتايا. هذاك الكلمة لا حيدها من بالك. عليا باليمين ومن اليمين. وعليا باليمين قلت لكم يا تبقاي تدوري بيا لما نسيب لك شي حاجة، لما نجليك رانا ما عديدي. ماشي نقول لك والله يا الدين لا حيدت منه. دابا نعرفك سيري عندك تحرميه. لا لا معاك والدين ما القران ما خصوش تجبدو با ابراهيم. شوف رانا مربي على يدي. واش مربي على يدي، ولكن وتنشوف الفعيل اللي تدير. دابا هي ديانيه. كانت نهار جات عندنا كانت ديانيه، راه بركت 20 عام عندنا هنا. لا وكانت تصلي مالها؟ كانت تصلي 4 حسب. كانت تصلي، الله يجعلها تقليد على راسك. والله ما كانت تصلي. والله شوف هذا عندها. هذا شوف عمر الكتاب ما عمرنا هذا. كتابي عطيته للدياني ها هو حي. مصحفي شدو معايا عطيته للدياني. الدياني مؤمن. هي القرا حشمت منه عطيته لي. بقى على القرا. ها هو على قلتي لي عطيته 60 حسب. وما الدياني تا هو ما مؤمن. الدياني راه قاش 3 دروح. واخا يقرا الليل والنهار. كنت كاع كنا شي ايامات وليت نصلي. الا كان غديرها ما نحيد منه. مشينا انا وياه للجامع. راه ما تضرب راسك مع الحيط. الجمعة باركين برا تيتجمع بنادم. وبدا الامام تيخطب تيقول اللي قتل، قال اللي قتل روح عمدا متعمدا ما دايزه ليه لا صلاة لا صدقه لا حتى حاجة ما دايزه ليه. وانا قلت لها ودي، قال عا واحد، قلت لي قلت لها في خاطري، قلت لها هذا اللي قاعد حدايا راه شاح 3. ما فراسنيش.